يصعب علي تدوين الكلمات على الورق لأصف ببساطة أستاذي الرومي، الرجل الذي دخل حياتي ولم أكد أبلغ 20 من العمر ولم يغادرها قط، الرجل الذي شعره تعبير خالص عن العشق والمحبة، الطريق المباشر إلى الله. لكن هذه هي مهمتي، الواجب الذي يتعين علي أن أؤديه في نهاية حياتي، وإن لم أفعل ذلك أنا فمن سيفعله؟ اسمه الحقيقي جلال الدين محمد، ولد في بلخ شرق إيران في سنة 604 للهجرة. كان والده يحمل لقب سلطان العلماء لأنه كان كما يقال علمه كامل، لكن بعد جدال مع فيلسوف البلاط باديشاه نشأ خلافا مع أهل المدينة حول لقبه، وربما خوفا من جيوش المغول اضطر إلى مغادرة مسقط رأسه في عام 618 هجرية. عندما كان ابنه أستاذي لاحقا لا يزال في 14 من عمره، كانت رحلتهما طويلة لكنها مثمرة. وفي بغداد التقى الأب والابن الشاب بالإمام العارف السهرودي أمام بوابة عاصمة الخلافة. سألهم الحراس كما دأبوا على سؤال جميع الأجانب من أين أتيا وإلى أين هما ذاهبان، فأجاب سلطان العلماء والد الرومي: من الله وإلى الله ولا قوة إلا بالله. عندما بلغت هذه الكلمات سمع الشيخ شهاب الدين السهرودي هرع على لقاء الزائرين، حي الوالد باحترام وقبل ركبة ابنه الرومي مستقبلا الممتطي ظهر حصان. ويقال أن سيدي يحتفظ تذكارا عن هذا اللقاء، وهو أمر قد لا يكون حدث إلا في مخيلة بعض الرواه، ببعض شعرات حمراء من لحية الإمام العارف التي التصقت بثوبه عندما ذبله. بعد ذلك عندما بلغ السهرودي 36 من العمر قتله حاكم مدينة حلب ابن صلاح الدين الذي كان يدعي أنه أحد أتباعه المخلصين، لكن حماية أقوى أتباع الإمام العارف لم تجد نفعا أمام الاتهامات بالزندقة التي كالها له رجال الدين في البلاط. ولم يتمكن الإمام العارف من حماية نفسه من مشاعر الكراهية التي كانوا يكنونها له، فبين الأب والسلطان والصديق الذي يؤمن بالغيبيات اختار حاكم حلب والده السلطان وأمر بإعدام معلمه العالم بقلب مكلوم. على طريق الهروب الطويل التقى الرجل الذي سيصبح أستاذي ابن سلطان العلماء في نيسابور بفريد الدين العطار الشاعر الصوفي الفت الذي كان يعمل عطارا، فقدم له العطار نسخة من كتابه أسرار النامة التي يضم أشعارا لم يتوقف الرومي عن قراءتها والاقتباس منها وترديدها، على الرغم من أنه فاق هو نفسه عبقرية العطار الروحية والشعرية من حيث الشكل والمضمون. وسمع جميع من حضروا ذلك اللقاء العطار يقول لسلطان العلماء أن ابنك سيضرم النار سريعا في هشيم العالم. وحتى لو لم يقل العطار ذلك، وحتى لو كان ذلك مجرد كلاما منمقا أو مختلق، فقد أضرم الرومي حقا ولا يزال يضرم بدقة وبكل ما في كلمة من معنى العالم الروحي الذي قد يكون هو العالم الحقيقي. وقيل أيضا أنه عندما غادرت القافلة نيسابور قال العطار عندما رأى الفتى يمشي وراء والدي: سبحان الله إني لأرى المحيط يمشي وراء البحر. في أحد البلدات التي توقفا فيها أثناء هروبهما تزوج الرومي وهو في 18 من عمره جوهر ابنة أحد الأعيان مدينة لاندا. سأتذكر دائما اسم هذه المدينة لأن سيدي امتدح في بعض قصائده طعم فاكهتها التي لا يمكن أن ينسى، وخاصة الشفتالو. أنجبت له جوهر ولدين، الأول سلطان ولد الذي قال الرومي أنه شديد الشبه به، وأصبح سلطان ولد ظل أبيه، وكان يساعده في اتخاذ جميع القرارات مهما كانت متناقضة أو متهورة. أما علاء الابن الثاني الابن العاق فقد أصبح أيضا ظل أبيه لكنه كان ظلا مظلما. وفي أحد الأيام كان علاء سبب مغادرة، وقال البعض اغتياله، إله والده شمس التبريزي، إنه شمس نفسه الذي كما كتبت وجد نفسه في قونية بعد 20 سنة في 26 جمادي الآخرة عام 642 هجرية عند باب خانة تجار السكر يبحث مثل أي تاجر ماهر عن أندر السلع. بدأ أن وجود كلا الابنين عند وفاة الرومي يمثل الصراع الأبدي بين الخير والشر، فقد كان يشبهان جناحي الملاك جبريل
جناح النور الجناح الأيمن الذي تنبثق منه الطبيعة المثالية وهو سلطان ولد، وجناح الظل الجناح الأيسر بمعنى آخر الروح التي تهبط إلى العالم السفلي ويجسده على. ذات يوم انتهى هروبهما فلم يعد البحر يمشي وبدأ المحيط يتدفق بناء على دعوة وجهها لهما السلطان كيكبات بارك الله روحه. شق طريقهما صوب غونية واستقرا فيها طويلا وأصبحا في مأمن من فرسان السهوب الذين لا تعرف قلوبهم الرحمة ومن الأشخاص الجاحدين. انحسر البحر وفاض المحيط. بدأ الرومي يدرس علوم والده ومعارفه، وعندما مات الوالد لم يكن مولانا يتجاوز 24 من عمره. حزن الشاب حزنا شديدا على الخسارة التي لحقت به، لأنه لم يفقد والده فقط بل فقد أفضل معلم له، فسيظل تعليمه ناقصا ويتعين عليه أن ينتظر قدوم معلم آخر. وانتظر الرومي سنة كاملة مترقبا. مثل حد السكين يقص الحرير تقدم المغول باتجاه غروب الشمس، فلاد الإيرانيون بالهرب قبل أن تهرب جيوشهم، ووجد الكثير منهم مأوى في غونية. وقال البعض أنهم سمعوا كيف أن الفقيه المعروف في مدينة بلخ برهان الدين الترمذي قطع درسه فجأة ثم تنهد وصاح وأسفاه، وقد ذهب شيخي سلطان العلماء من عالم التراب إلى العالم الطاهر، إن ابنه ينتظرني بلهفة، ولا بد من أن أذهب إلى غونية وأسلمه هذه الأمانة التي أودعها شيخي عندي. من الطبيعي في ذلك الزمن الذي عمت الفوضى فيه في كل مكان أن تنتشر الرؤى والمعجزات والمصادفات الغريبة والنبوءات في أرجاء العالم. وعندما كان الرومي يسمع بها فلم يكن يعيرها أي اهتمام، ولم يكن يجد فيها أي ذرة من الحقيقة. في أي نظام قال الترمذي هذه الكلمات في أي شكل في أي زمن، لم يرى الرومي أي اهتمام لهذه الأمور، لكنه كان يعرف بلا ريب بأن الترمذي سيأتي وسيكمل تعليمه الذي قل كثيرا منذ وفاة والده. أما الترمذي فكان يعرف أن الرومي بحاجة إلى معلم، وأن من واجبه أن يذهب إلى الابن الحزين بأسرع ما يمكن، وأن يعلمه معنى كلمة الأمانة، لأن هذا التعليم هو أثمن هدية يمكنه أن يقدمها له. ملأ وصول المعلم العجوز إلى غونية الرومي برغبات جديدة، فقد اختبره الترمذي في صنوف العلوم، وفي نهاية الاختبار قال له: لقد تجاوزت في جميع العلوم الدينية واليقينية مرتبة والدك ب100 درجة، لكن والدك العظيم كان كاملا في علم القيل والقال وعلم الحال. أريدك الآن أن تسلك في علم الحال. قال لسيده الجديد: وقد وصل إلي هذا المعنى من والدك فحصل ذلك مني، لكن لكي تكون ظاهرا وباطنا وريثا لوالدك وتغدو عينه. كان الترمذي محقا، فقد كان الرومي يفتقر إلى العلوم الأخرى التي لا يمكن تعليمها من قراءة الأطروحات العرفانية، بل بواسطة التأمل والاعتزال. وأسلم نفسه إلى مرشده الجديد مثل الميت كي يبلغ الحياة الأبدية، وكي يطلق طائر روحه جناحيه في فضاء الطهارة والصفاء. ثم وصف ابنه المحبوب لديه سلطان ولد هذا الانصهار بالأبيات التالية: صار مريدا له من أعماق الروح، وطأطأ الرأس ورفع كالميت بين يديه، وعندما مات بين يديه أحياه، بكاءه عليه هو الذي أضحك له. وهكذا أرسل الترمذي مريده الشاب إلى حلب ودمشق للدراسة. وفي ميدان دمشق بينما كان في طريقه إلى المدرسة ذات يوم، التقى الشاب لأول مرة بدرويش النحيف رجاءه أن يمسك بيده، وكما قلت سابقا لم يثمر اللقاء. وعاد الرومي إلى رفاقه بينما أدرك الدرويش شمس التبريزي أن الشاب لم ينضج بعد، وكان لا يزال غرا. كان الرومي يعرف ذلك، ولدى عودته إلى غونية قام ب3 خلوات متتالية بأمر من الترمذي امتدت إلى 1000 يوم ويوم، وهو عدد وفق القيمة العددية للأحرف يمثل الرضا. في نهاية هذه التجربة الطويلة قدم للترمذي وصفا مفصلا لرؤاه الباطنية العديدة. ففي أحد هذه الرؤى قال: رأيتك كنت تستمع إلى تعاليم أبي،
كانت النار تلتهمك ووضعت كلتا قدميك فوق الموبد وسحبت بيدك الجمرات المحترقة. قبل المعلم تلميذه وقال له: أصبحت تمتلك الآن جميع الأسرار، وسر سير أهل الحقائق ومكاشفات الروحانيين ورؤية المغيبات. عندها انتهت فترة تعليمه فسلمه الأمانة، فها هو التلميذ يبز أستاذه الآن. بعد أن قام الترمذي في غونية 10 سنوات قرر الذهاب إلى مدينة القيصرية، ربما لأنه أدرك أن الظمآن أصبح بحاجة إلى جدول يتدفق من نبع لم يعد له، فطلب من تلميذه السماح له بالمغادرة، لكنه لم يجبه على طلبه، فاضطر المعلم إلى عدم إطاعة الرومي وغادر من دون موافقة الرجل الذي تعلق به كثيرا. وفي طريقه إلى القيصرية جمح حصان الترمذي ففقد السيطرة عليه وألقاه فكسرت قدمه، وعندما اضطر إلى العودة إلى غونيا للعلاج التقى بتلميذه الذي أصر على أن ينزع له حذائه بنفسه، وسأله الرومي وهو يداعب أصابع قدمه المكسورة: لماذا تتحاشانا؟ وأجاب العارف العجوز: إن أسد ضارب يقترب، إنه أسد وأنا أسد أيضا، فلن نتوافق. تغلغل التعاليم الترمذي التي تشربها الرومي وصارت في أعماقه في كل عرق من عروقه رسائل ناقل الحق هذا، وسمح للحكيم العارف العجوز البئر بأن يغادر، فقد أصبح الآن مهيئا لاستقبال شمس التبريزي الأسد المتنبأ به. ولكن قبل أن يصل ذلك الوحش إلى غونيا نصبت المدينة ابن سلطان العلماء الذي بلغ 36 من العمر وريثا شرعيا لأبيه، فقد بلغه المجد وبدأ الناس يدعونه مولانا، ولم تفرغ المدرسة التي كان يلقي فيها دروسه من المريدين قط، فقد كان يحضر في يوم واحد 400 طالب، من بينهم علماء دين وحكماء وأمراء، بل حتى السلطان نفسه كان يحضر دروسه. وأصبح الرومي الذي يحترمه ويبجله الجميع رجل تقي لا يبزه أحد في علمه وتعليمه قمة نور لا نظير له. كان مربوع القامة رقيق الأنف، عيناه واسعتان هادئتان يجللهما حاجباه كثيفان، وقد بدأ الشيب يخط شعر راسه ولحيته، وكانت شفته العليا تشكل قوسا رائعا. كان يثير الهوينة مستغرقا في التفكير على الدوام، يجيب على الأسئلة التي تطرح عليه دائما في أروقة المدرسة وفي المسجد وفي الشارع وفي الحمام. كان ودودا، ولكنه كان يحافظ على مسافة طفيفة من الشهرة التي تحيط بالرجل الذي كان يدرك قيمتها ومصدرها. وفي بعض الأحيان كان حجاب التأمل يجعله متجهما، كما لو أنه انكفأ سرا إلى داخل نفسه. لكن تلك اللحظات كانت نادرة، ففي معظم الأحيان كان يتكلم بحرية على شتى المواضيع من دون أن يسأل، وتتدفق الأفكار الواحدة تلو الأخرى في حديثه من دون أن يبدي أي جهد ظاهرا، فيذهل المستمعيه كما لو أنه كان كل ذلك مسجلا في رأسه. هذا هو الرجل الذي سيستدعي في وقت لاحق من حياته وفي أحيان كثيرة الصمت ويحتفل به.